ورحت اجيبه اني وخيتي ومرته ومرت اخوه، رحنا وقالوا لنا افراج، خلوه بالاخير طببوا 8 وولدنا 10، طلعوا 2، طلعوا 2 من ال8 وخلوا ولد. ترى احنا محروقين حرق. شنو سنة؟ شنو شيعة؟ احنا متكاتفين، بس اقول حسبي الله الوقع عليه، حسبي الله الوقع عليه. بس الله يا القاضي ويا الحاكم مراجعة ورقتك. واني ما عنده شيء، احنا كلنا ولدنا وياه، كلهم حتى ولد ابني اخذوه اني، ابني هم طلعته بس هزمته من هنا، طلعته من هنا، هم وياه، هم اخوك نفس المنطقة، هم 8 كمشوهم. هو ابن خالتي وكل شيء ما عنده، ليه؟ للهاي ما هاي النملة بالقاع ما يأذيها، والله ما يأذيها، بس هم اخذوه هيك. اذا عثروا بالقاع قالوا اركان، قالوا اركان، اركان شاليه، اركان شاليه. ولا هو شاب يوم، شلون هو شاب؟ قالوا له للقاضي شو الحكم ظالم؟ حكمت عليهم. شو الحكم؟ هذا عابد السود، عابد السوداني، حسبي الله. هذا الكتاب لفرج، هذا الكتاب لفرج. لزموا وليه، لزموا وليه على الولد، لزموا. ليش ما راجعتوا؟ ليش ما قلتوا هذول 3 جهال؟ لكم وين جهال؟ لكم وين جهال اجيبوا؟ جيبوا جهال صغير على اصغر بعد عمره سنة ونص. والله تفاجئنا بهذا الوضع، هو عليه براءة، يعني افراج عنده، افراج عنده. اليوم فاجئونا بهذا الموضوع، يعني من جو يعطونا الخبر احنا ما صدقنا، قالوا حيجيبوا لكم اياه معدوم. هو اخويا هو عمل الشوف، هو من مريض وعنده بس ذول البنات 3 وبنته بس الوحدة، بس الوحدة، يعني انا ايش حنسوي؟ هو ما.